السلام عليكم. بالنسبة للناس اللي بغاو يبدلوا الحساب البنكي ديالهم اللي صرحوا به لا سينيسيس وما عرفوش كيفاش، في هذا الفيديو كيهمكم. فكاين جوج طرق ممكنة باش تبدل الحساب ديالك اللي صرحت به لا سينيسيس. فالطريقة الاولى يعني كراها معروفة، كتبدلوا يمكن لكم تبدلوه غير من خلال التطبيق ديال ما سينيسيس. كتمشيو يعني البيانات الشخصية وكديروا تعديل على الحساب البنكي ديالكم. ويعني الطريقة الثانية هي اللي كتهمنا، كتعمروها المطبوع هذا ديال التوطين البنكي. فهاد التوطين البنكي كنعمروه باللي ما اول مرة ملي ما كيكونش عندنا حساب في لاسينيسيس كنصرحوا بالحساب ديالنا، او في الحالة يعني كيهم حتى الناس اللي بغاو يعني يغيروا الحساب البنكي ديالهم. فكديروا في الحالة تغيير التوطين البنكي وكتعمروا المعلومات الشخصية والبيانات يعني ديال البنكية كذلك، وكترفقوها المطبوع هذا وكتمضيوه وكترفقوها المطبوع يعني بشهادة تسجيل في الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي، او نسخه من بطاقة تسجيل في الضمان الاجتماعي، ونسخة من بطاقة التعريف الوطنية، وكذلك يعني نسخه اصلية من شهادة البنكية او attestation de RIB، وكترفقوها الملف لوكالة الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي.